انت نحن جاهزين، المهم كان كل شيء الامور كلها جاهزة. شو ها؟ مرحبا. اهلا وسهلا. هلا هلا. شلون تساوي؟ لا عم نربح وعم نصور للمكان. في كاميرا بس هونيك عم نصور. عم نصور. طب عم تربحوا؟ عم نربح بس عم نصور. يعني روح؟ روح. ايه. رهيب. لا عم نصور. ايه ايه. انا باكبر صاله للالبسه بكل سوريا يا جماعة، انا بصاله لاميرادا بمول الماسا، ماسا بلازا. شو هدول؟ مصاري ونحن عم نصور. رجعي احمد. اليوم رح اقول لكم كيف فيكم تربحوا مبلغ 20 مليون ليرة سورية من خلال التسوق من هذا المكان. وحياة الله ربحة، بس خليني أنا انهي الفيديو. هون بلاميرادا عندهم صالة كاملة متكاملة، رجالي، نسواني، ولادي، أحذية، اكسسوارات، وكمان عندهم مكياج. يعني هون بهذا المكان بتلاقي كل الو، كيفك؟ لك هون بلاميرادا عم يربحوا، تعال تعال. عم صور، وهنيك كمان يطلع كلياته.